FM. الكلمة ليك. Future Star. Future Star الليلة مش أول مرة تجي بحذانا ومنورتنا سليمة بن يحيى. عسلامة سليمة. عسلامة رامي. Ça va؟ الحمد لله لاباس. في forme؟ اي. للي يسمع فيك أول مرة سليمة، كيفاش تقدم روحك؟ سليمة بن يحيى من قليبيا، l'âge de 18 ans. كهو هذاك كيفاش نجم نقدم روحي. مبدئيا. مبدئيا معناها. Voilà، وعندك don، عندك talent، عندك ضمار، اصحابك اللي يعرفوك بالكدا صاحب الطرفه ونكته، وعندك énergie وعندك طاقة كبيره. هو الصعيب في stand-up normalement، معني stand-up قدام public ويبدا يضحك وال public هذاك يعطيك l'énergie اكثر. الصعيب في ال stand-up surtout في ال dédicace هو انا ما نضحكش، معناها ما تاخديش في بالك، معناها وانت تقول في ال texte نتاعك ما تخممش جمله، معناها مرض وربي يشفيني لا محالة. اما عاملين بحذانا donc بلبل وهبه في التصوير والتركيب. Donc انت باش تعمل stand-up سليمه، اذا حاضرين الكلمة ليك. استنى، قبل كل شيء ساعة نحب نقول لي stand-up هذه خاطر برشا بنات يمكن يشتموني فيه وكل شيء، راهو معناتها كي حكيت اللي يحقد يحقد واللي يشتم يشتم، قال حلمي. Voilà، اما اللي مش على ذيك، اما راهو شفت حتى stand-up كيف حكيت فيه هكا راني انا بيدي غلطتهم، معناتها الغلطة هذوما، معناتها مش معناتها نحكي على البنات معناتها انا the best angel ولا معناتها كملاك فوق الارض، معناتها حتى انا صاروا لي فازت هذوما، معناتها نحكي على البنات. بصفة على شنو باش نحكيو فيها en tout cas؟ تبهنيس البنات. تبهنيس البنات. معاك سليمة بن يحيى في dédicace، الكلمة ليك. Salut، عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل في Cap FM. اكيد راو كلكم تعرفوا هاك الانقلاب الشخصية المفاجئ متاع البنات. صحيح انا زاده فتاة، ولذلك اليوم باش نحكي على الفتيات. نحب نقول لكم امنيتي نعرف حاجه، علاه الطفلة كيف تصوحب ولا تتخطب تتقلب 360 درجه؟ الساعة في حومتها تتعدى صدفة تسمع صياحه من راس النهج وهي تعيط لخوها: يا محمد وين شلاكتي؟ Par contre تلقاها مع صاحبها تبدا توشوش: عزيزي tu me manques، تعرف اكثر حاجة تعجبني في فاميلتكم شنيا؟ كنتم كيفنا ياسر calme وتحبوش الصياح. وهي في دارهم تقول شكري الواعر. يا اختي يزي من الكذب والتبهنيس، ترى اكبس روحك وتتلقى وورينا زعامتك. ميلا ما سمعتش بك الدعيوه الغشاش لا تبارك له. عليه حرام عليك تغش في وليد الناس بطبيعتك اللي ياسر شقنيسه، وتلقاك مركبة في شخصية اخرى جملة تحب تصدميه بعد العرس وتتحول من بنيه شقنيسه لوحده بلحوحه اقوى من sonnerie متاع ال lycée. شوف بنية عمي، اللي حبك راهو لا لا زينك ولا لا تشقنيسك. الاولاد تو يخمموا كان في ثقافة البنية وعائلتها. En plus اللي يحبك بالرسمي يقبلك كيف ما انت لالا. À part هذا الطفلة في دارهم تفرشها ما تهزوش بالجماعتين، وكي تمشي دار حماتها في ايامات الخطوبة عاد surtout تبدا توري في زعامتها، اللي ما يعرفهاش يتضرب فيها ويقول صح عليه خذال اللي تنساه، مراة مقديه وحره، ويبداو يخمسوا ويصليوا على النبي، وهي ويصليوا على النبي ويحطوا، وهي العالم ربي بحالها ليه. واللي فاتكم مغرب تبدا حماتي حماتي يطبق الورد وين نحطك، وهي يمين البكوش في صدره. نهار اللي يتسكر عليها باب هي ورويجلها، كيف يجيها ويقولها عزيزتي امي جاية اليوم، تضرب له عادك الجملة: شنو تو باش تكثر امك مجيانه معرس بيك ولا بامك؟ تساعدنيش انا هكا، راهو نحب ندور على راحتي في داري، نحب حتى حد يتدخل فيا. وكان تحس راجلها بدا يتنرفز وباش تخسر العلاقة الزوجيه، ترجع عاد خيتنا لك الشخصية نتاع ايامات الخطوبة وتقول له: bébé non مش على حاجه، اما تتا كيف تجي تبدا تقضي وين نحبش نتعبها. وهي في الحقيقة تبدا تغزل تتهز وتتنفض تقول كوكوت خايضه وحدها. هذا الكل على خاطر حميتها جاية بحذاها. قسم على ربي ياسر كذب ونفاق في عائلتنا التونسيه. وبرب بربي يزيو من تركيز المكياج، راكم عملتوا العار. تمشي في الكياس يعرضك مكياج عامل شوية طفله. يا بنتي تحب تمكيج وتتولها برويحتك، OK موافقينك، فتاة وتريدين العناية بنفسك، اما بالسياسة علينا امان. راهو ياسر كعبة الكحل اللي عملته في عينك تشوفوا الكافر يستسلم. شوف احنا جبدنا على المكياج جبدنا بربي العرايس. يا اختي ربي يهنيك وان شاء الله بالهنا وبالعمار، اما عليها كعبة ال fard à paupières الازرق وال rouge à lèvres rose عاتي على ال violet، يزيو بربي عملتوا العار. Nous sommes en 2016 وانتم مازلتوا بريق المكياج الملبز. ليه؟ والغريب في الامر نلقاهم كان في تونس المخلوقات العجيبة ذي. تبالله يشوفونا جنب كيف تغسل وجهها ماء وصابون، تعمل لك شوية مكياج simple وحدها في دار بوها زاده. وتلبس هاك الغوب وتخرج تتصدر حذا شريك العمر. احنا روبة العروسة لهنا توزن اكثر من الكرهبه اللي شتهزها. يا اخت ليلة عرسك باش تتولها برب، تنحيك اللوحة الزيتيه اللي في وجهك ولا بسي وخينا اللي يستنى في لحظة العمر. ايا ميمتي عاد خلي واسكت. اي نقول لكم انا العريس التونسي كيفاش عاداه ليلة عرسه. OK حاضر يا سيدي، عندك اول شوط هاك 786 fourches اللي في شعرها و les extensions اللي تقولش تكتفوا بيهم. وبعد عادك الشوافر يتنحى، وبعد ال lentilles، وبعد الظوافر، والخ الخ الخ. تي باش ايش باش نحكي لكم، مش باش نخلي بربي تي خلي عزيها سكيت وكهو. حق قال لك الطفلة التونسية بعد ما تحكي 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 وتكسر لك راسك تقول لك خلي عزيها سكيت، وهي راهو مش تقصد تسكت خير، لا لا تقصد c'est bon ما عادش عندك ما تزيد. سلام عليكم. يعطيك الصحة سليمة بن يحيى. donc stand-up هذايا في تبهنيس بين ظفرين، معناها انت قلت بهنيس البنات، حكينا على المكياج والعرس والحاجات هذايا. بالحق يعطيك الصحة، معناها تكتب وتقول وعندك روح وعندك énergie وذمار، وانا نعرف انت تقلد زاد برشا شخصيات. نقولوهم تو ولا نخليهم المرات الجاية؟ كيما تحب، تحب تو تحب. باش يكونوا هما ان شاء الله مرات جاية، اذا ما خذيتش، خاطر فما بعض الاذاعات الشقيقة والصديقه وبعثوا لك des demandes وحكاو معاك. وجا بحذانا. انا كافي ما نبدلهيش. voilà هذا ايش حبينا نسمع. ان شاء الله باش تكون بحذانا مرة اخرى. عندك كلمة الختام، donc ال dédicace، الكراسة numéro 12 هذيك بال dédicace ات الكل باش ما تنسى حتى حد. هما في التليفون اما نذكرهم. نسلم على عائلة بن يحيى الكل اللي كنحبكم برشا، سلوى، نسرين، mes cousines، mes cousins الكل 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 الكل، et surtout يحيى صغرون ويوسف خويا، donc المشاغبين الزوز. نسلم على دار المعموري الكل الكل الكل، عائلة ماما، et surtout سعاد معموري خالتي اللي في l'Angleterre، نحبها برشا ونسلم عليها هي وصغارها وراجلها وعائلتها الكل. نسلم على شدي تنابين صديقي. منو؟ شادي تنابين في البرتغال، نقول له ربي يوفقك في ال workout. كان جا عنده غنية ما نلقاهاش على ال lecteur. الكل الكل، نسلم على اصحابي الكل، ليكا، سندا، غاده، اللي يعرفوا. كنزه، surtout كنزه fashion style delicious food. نسلم على ماما تتا، مش بيب. لا لا، تتا سونيا الجربي، بالحق une femme idéale. déjà البارحة عملت لها dédicace واليوم نحب نعاود لها dédicace. نحبها برشا، ربي يفضلك ليا. ماما وبابا bien sûr. bien sûr. ماما نحبك برشا، ربي يفضلك لينا الكل. بابا بابا نسلم عليك برشا ونحبك برشا ويزي من صعبك، رانا كبرنا وراني نحبك برشا، وحط في بالك لينا ما نعمل حاجة الا ما تكون انت راضي عليها. و merci merci. ورامي. هبه. هبه، بلال، معز و l'équipe نتاع Cap FM الكل. merci. donc هبه، عندنا deux parties في الفيديوهات، partie dédicace وحدها و stand-up وحدها. ال stand-up اللي فاتكم donc تلقاوه فيديو على ال page Facebook، page radio Cap FM. donc اللي يحبوا سليمة الكل يعملوا j'aime ويبارتاجيو stand-up هذايا باش تكون موجود بحذنا مرة اخرى. شكرا ليك سليمه، ميرسي، يعطيك الصحه. Cap FM، الكلمة ليك.